والشكر. يعني ما شاء الله عمرها يمكن سنتين تحبك. هلي محبة نعمه. من حبك شنو؟ لا شرف، محبة من الله، محبة نعمة من رب من العالمين. الله. أكيد. الله يديمها ان شاء الله. ربي ان شاء الله يديم المحبة. تحبين سعدون؟ ايه. ايه. ايش قد؟ زين حافظه اغنية؟ اي يسمون مو؟ حافظه اغنية؟ شنو الاغنية؟ مريت كنا ما اريد للصبح. كنا للصبح. وين؟ اي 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 اي. هم غنتها ذاك اليوم؟ اي غنتها ذاك اليوم. يلا صفقوا لها. يلا صفقوا. شكرا. حبيبي حبيبي. هلا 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 نون. تفضلي. يلا خلينا نكمل. كرار اريد من عندك فد اذا ممكن يا عمر نسمع من كرار فد غزل. كانكم على غزل. بيتين حلوة على ذوقك. يلا اي لان احنا شوية عندنا الوقت. اي بيتين واحد بالمدينة يعني واحد بشارع. ساعة قلت تساعدون نسولف كذا على الشوربة اريد غزل عليك. كيفك انت؟ لا تطلع بعد صاير خطف حلوين. لا تطلع بعد صاير خطف حلوين. وين انطي الوجه لما يخطفونه؟ انا مقابلك وابكي على شوفك شوق بالله شلون اذا ما اشوف انا عيونك. اي والله صدق. اللي يوكلونه عسل، اللي يوكلونه عسل مو يم جمالك دوم، بالله اهلك شنو كانوا يوكلونه؟ الله. نتغطى بلهف لو كنا بردانين وانت بقفلتك بالشتاء يغطونك. الله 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 رائع جدا. الله عليك مبدع مبدع. زين سعدون شنو فرق بين الدجاجة والخبطه؟ يلا انا هسه اسالكم هاي السؤال حزوره. ما اعرف. اذا جاوب شنو فرق بين الدجاجة والخبطه؟ اذا جاوب الاثنين اللي بيضن عافية لك قاع بالدسيم. سعدون اليوم بعض الفنانين يتعاملون مع شعراء معينين قد يكونون هم حتى